على شاطئ المطبخ نظرت دجاجة كثيرة اللحم وريش المدندل سألتها بالله بكلمة عزيزة أرجوك يا دجاجة من فضلك تكلمي وقالت أرجوك ثم أرجوك ما هي لدقيقة ما هي لدقيقة لما مرز يستوي وقلت لا ما عاد يسير التفاهم بيننا ما عاد فعل بك لك دنك في فمي على شاطئ المطبخ نظرت دجاجة كثيرة اللحم وريش المدندل سألتها بالله بكلمة عزيزة أرجوك يا دجاجة من فضلك تكلمي وقالت أرجوك ثم أرجوك ما هي لدقيقة ما هي لدقيقة لما مرز يستوي وقلت لا ما عاد يسير التفاهم بيننا ما عاد فعل بك لك دنك في فمي